نبقى الآن مع عذب الكلمات وجمال المعاني، ونبحر في جو من الصور الجميلة والبلاغات الحسنة في مدح أهل البيت عليهم السلام مع الشاعر المبدع قاسم حمادة. استقبلوه بالصلاة على محمد وآل محمد. يا سيد الخلق الكريم، يا سيد الخلق الكريم وخيره والرحمة الكبرى وأمري معسر، صليت إيمانا صلاة حوائج تقضى، إذا خير الخلائق يذكر فمحمد كاف المراد ونونه، وجميع حاجاتي به تتيسر. يا سامعي صلوا عليه وآله خير الأنام الطيبين وأكثروا. أشغفتنا حباً وحبك أعذب، وملكتنا وبريق نورك يجلب. أشغفتنا حباً وحبك أعذب، وملكتنا وبريق نورك يسلب. أنطقتنا شعراً وميلت الهوى، فالشعر أنت ونطق اسمك يجذب. يا ليت شعري هل أصيغ قصيدة وهنا لوجهي في سماك تقلب. خلت القريض نأى فكل قصيدة إن أشرقت أنوار وجهك تغرب. والله ما هذه القصيدة، إنما يا سيدي تملي علي فأكتب. عزيز والعذول هو الذليل، وحبي للحسين فلا يزول. عزيز بالحسين عزيز طه، وتبقى في المذلة يا عذول. إذا قال النبي حسين مني وإني من حسين فما تقول؟ صلوا على محمد. أراني في المحافل كل حولي، أمور كمرجل بالشوق يغلي. أصفي من سوى الإيمان نفسي، ومما في سوى الإخلاص بذلي. وأطرح خافقي طرسا وعيني مدادا، والمودة في تملي. بسطت من القداسة راح كفي، وبالآل الكرام ملأت رحلي. إذا ما جئتهم شعرا ومدحا، صلاة الله حفت مستهلي. وإني كلما أكثرت مدحا، كمالهم رماني بالمقلي. فما شح القصيد بهم، ولكن لمثلهم تقصر نيل مثلي. فمنذ بفطرتي أدركت ديني، ألفت القلب واستهجنت عقلي. ولم أجعل شفيعا في هواهم سوى صدق التبري والتولي. فقد نظم بي الثقلان حبا، كدر قلادة نظمت بحبلي. شفيعي في الحسين كأي فرع نمته المكرمات لطيب أصلي. إذا ذكر الحسين أخال أن الوجود يقوم مبتهلا يصلي، ويخشع متبلا ويمور شوقا، وكالعشاق يسرح في التجلي. وإني ذلك العبد الذي ما أضل الأمر في سفر وحلي،
وما علقت حشاشته بشيء سوى بك يا ابن قائده الأجلي. وكم نثرت الدموع عليك شوقا، وكم نظم المودة دون زجلي. وأصدق ما يقال إذا تباهى جنوني في الحسين دليل عقلي. أصوغ من الدماء جميل مدحي، وألقي لا لغير الله سؤلي. فيا الله صل على حسين وأجزل بالعطاء على المصلي. صلوات عباس أزهر بالآفاق مطلعا، بدرا عليه كمال المرتضى خلعا. فتى تولد من خير الرجال ومن خير النساء ومن خيريهما رضعا. عباس ضرب من الإعجاز يفهمه من جاور المنتهى والعرش واطلعا. قد جاوزت كفه البيت العتيق، وما في صدره حط أو ما حوله وضعا. وقد تسامت به أرض الطفوف على هام الثريا، ففيها الفضل قد ودعا. يضيق فكر النهى عن فيض راحته مهما تضلع في التنقيب واتسعا. عذرا فإني له لم أستطيع ولن أدرك لمعشاره عشرا وما وسعا. ماذا أقول ورب الخلق ما دحه، وخالق الخلق أدرى بالذي صنعا. صلوا على محمد. جاءتك تخطب للمحافل ماجدا، جاءتك تخطب للمحافل ماجدا، ولها المحبة والولاء مقاصدا. جاءتك من سغب النوى ملهوفة، فجر لها من جانبيك قصائدا. وانثر عليها القافيات جواهرا، وانظم لها مما لديك فرائدا. ذكرى تضوع القافيات بوهجها، وتفوق كل الذكريات محامدا. خلدت وخلدت الأماني، فانثنى من قال فيها بيت شعر خالدا. وبقى من العهد القديم ولم تزل بوفائه فيما تشاء معاهدا. طاب الذي اتخذ الولاية مخلصا، عما سواها في الحياة مواردا. وبقى من العهد القديم ولم يزل بوفائه فيما تشاء معاهدا. حتى إذا ما أقبلت وتوهجت وتوقدت أحشاؤه، جعل الشعور موائدا. أوردت شعري نبعها، فوجدته بصفائه عذبا شهيا باردا. ووجدتني عند الورود كراهب ألفا، وقد حف الرجاء معابدا. إن الأماني في اللقاء، ومنيتي في أن أزور إلى الجلال مراقدا. حتى إذا حط الرحال بحيهم، أبقى إلى يوم القيامة ساجدا. هم رحمة المولى ونعمته التي تسمو على هام السماء فراقدا. وهم السلام تحية، وهم الهداية شرعة، وهم الكمال محامدا. الناصعين طهارة، والقائمين شفاعة، والثابتين عقائدا.
صلى الإله عليهم ما أشرقت شمس، صلى الإله عليهم ما أشرقت شمس وما نجم على الدنيا بدا. صلوا على محمد وآله. ما أروع الشعر، شكرا يا أخي فلكم أمتعتنا، شعركم في الحفل دفاق ينساب من فمكم كالماء منحدرا أو كالزلال الذي ينساب رقراق. لك الشكر أستاذ قاسم حمادة على ما أبدعت، فقد أتحفت به أسماعنا، ونتمنى لك قبول الأعمال ودوام التوفيق في خدمة العترة الطاهرة.